اهلا وسهلا، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى لكم عطله سعيده. وإلا قلنا العطلة غنقولوا الصيف bien sûr، وغنحتاجوا ليه شي حويجه خفيفة اللي غادي توجد. وإلا قلنا شي حاجة خفيفة اللي دغيا كتوجد غنقولوا الدجاج. اليوم غنعطيكم هذا الفيديو اللي كل ما يخص الدجاج، لا بالنسبة لفين غنتقداو ولا بالنسبة لطريقه الغسيل ديالو. غنشارك معكم حتى واحد التتبيلات نتمنىهم ينفعوكم. واول حاجة غنشارك معكم l'adresse ديال هاد البليصه اللي غتاخذوا منها دجاج طري qualité زوينة وبثمن قليل على السوق، فحال كتقداو الجملة. غادي نخلي لكم l'adresse اول حاجة. ثاني حاجة غادي نشارك معكم الطريقة ديال الغسيل بالنسبة للبنات المبتدئات، طريقه الغسيل ديالي ديال الدجاج اللي كنحررو كما كنقولوا. وثالث حاجة غنشارك معكم واحد 4 ديال التتبيلات نتمناهم يعجبوكم. بغيتو بالنسبة للشاورما، بغيتو قطيبات، بغيتو هكا الفخيضات ديال الدجاج تشويهم فوق الفاخر حيت vraiment كيجيو لذاذ فوق الفاخر. والتتبيله الرابعة اللي غادي نشارك معكم، خليكم مع الفيديو وان شاء الله غادي تشوفوها. بالنسبة l'adresse غادي تاخذوا l'autoroute وتطلعوا على هاد الطلعة ديال حد السوالم، sinon تقدروا تمشيو على الطريق ديال البحر. غنبدا لكم من الجهة ديال علف الساحل. علف الساحل غادي تخليو عليه يديكم اليمين وغادي تزيدوا على طول، غتبقاو شادينها طواله وحده حتى غادي تدوزوا لداك. المهم راه سوق واحد اللي كاين في حد السوالم، فيه الشوا، فيه الخضرة، كيبيعوا اللحم، كيبيعوا كل شيء. على هذيك ال rond-point غادي تدوروا على اليسار. اللي سولتو الشركة اللي كتبيع الدجاج ديال الساحل راه غادي يديكم حتى لقدامها، حيت النعت ديالها منين كدوروا على اليسار ديال ال rond-point اللي وسط من السوق كتمشيو نيشان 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 نيشان، ما عندكم فين تدوروا لا هكا ولا هكا، كتخليو الشركة تلقاو الشركة على يديكم اليسار. اليوم حنا درنا هاد الطليعة انا وصاحبتي باثنين. تقدروا نتوما هكا كتكونوا en famille تديو الوليدات تغداو تما، كاينين الناس اللي كيديروا الشوا، كاين الا بغيتو تنزلوا هكا للمريصه تاكلوا الحوت نتوما والدراري وديروا هاني تحجوا زيارة، دوروا الدراري شوية وهذا، و même temps طلعوا تاخذوا الدجاج ديالكم من هذيك الشركة وترجعوا. حيت بيني وبينكم حد السوالم ما بعيداش بزاف على كازا، تقريبا واحد شحال نقولوا 20 حتى 25 دقيقة كتلقاكم تما. وهذا ما كان. المهم نخليوكم معايا في la vidéo ديال اليوم ونتمنى يعجبكم والله الا كله افاده. هانتوما دابا هنا خلينا لتحت، خلينا داك السوق وبقينا غادي نيشان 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 حتى كتوصلوا لهذا الساحل. هذا هو البليصه اللي غادي نجيو ليها. كاين هنا الكوكلي، هادو كتاخذوهم بحال هكا مشرملين. بغيتو دجاجه كاملة، بغيتو des côtelets، الا بغيتو هنايا نجمد حتى هو كاين. ما عندكمش الزهر، المهم ما خلاونيش نصور لداخل، خديت لكم لقطات. المهم بالنسبة اللي بغيتو الصدر ديال الدجاج، بغيتو الخيضات، بغيتو المشرملين، بغيتو la dinde، اي حاجة. وكاين حتى les charcuteries، كاين كاشير، داكشي كله راني خديت لكم لقطات لداخل. وهذا ما كان. المهم نتلاقاو ان شاء الله في كازا. كما كتشوفوا معايا خديت اول حاجة هو هاد ال saucisse اللي شكراتو ليا وحتى صاحبتي ضيقاه قالت لي راه غزال. كناخذ حتى هاد charcuterie بالاعشاب كيجي لذيذ. هنايا الفخيضات اللي غادي نحيدهم من l'emballage ويتغسلوا بالحامض، هما normalement شوفوا بالنسبة للنقا داكشي نقي، ولكن انا هاد الشحيمات وهاد الشيء ما كيعجبنيش، خصني ضروري نغسلو بالملحه والحامض وشوية ديال السكينجبير. الغسيل ديال الدجاج اللي نتوما عارفين، عاد باش كنخليه يتسقطر، وديك الساعة اللي غادي ندير فيه لقامه غادي نديرها، اللي غادي نخليه هكاك. المهم نتوما خليوكم معايا في الفيديو. هنايا خديت جنيوحات غنصوب لكم بهم واحد الوصفة كيجيو لذاذ، نبدلو شوية. خديت غير داك الفوقاني ديال الجنيوح اللي كيجيو بحال الفخيضات صغار، شفتوا حتى هما يتنقاو ويتصلوا. هادو les hautes cuisses حتى هما كيجيو زوينين، surtout في الشوا. عرفتي كيفاش كيجيو في الشوا على الفاخر، surtout الا كانوا هكا مرقدين. كنخلطهم دابا نعطيكم التتبيله ديال هاد الفخيضات. هذا les morceaux ديال la dinde، ديال الفخذ la dinde، حتى هو كيجي زوين هكا في ال brochettes. هادو des brochettes. هنا الصدر حتى هو ديال la dinde، وخديت حتى الصدر ديال الدجاج ها هو. المهم باقا شي حاجة هنايا مازال ما استفتهاش. والكفيته بيني وبينكم ما عمرني زعمت على الكفتة هكا مطحونه، ولكن شكروها لينا وحتى صاحبتي مجرباها، قالت لي غير خدي داكشي بعينك مغمضين. صافي نمشي نصوب هادشي اللي باقي عندي وخليوكم معنا. خديت حتى هذا، حتى هاد لانشون كيجي زوين في كنصوب بانيني بالخاص، وهاد لانشون محكوك مرتديلا والطون في داك العيش ديال لبنان وبال fromage وداكشي كيجي زوين. وخليكم معايا ان شاء الله حتى نغسل هاد الدجاج. والمهمه الاولى ديال الصدر تمت بنجاح. شوفوا لي كيفاش تنقى ولا كيشعل. هاد الشبيكه انا نافعاني كنحطها هكا في لافابو صافي، وكتقطر لي الحاجة مخيرة. كنخلي هادو كنغسلهم، ومنين غادي نتبلو داكشي غادي نرجعهم، ماشي كنحتفظ بهم، مازال ديال البلاستيك كيتغسلوا ب eau de javel وكيبقاو. mais هادو ما تخليهمش، هادو غير بما تسقطر لي الدجاج ونشوف اللي غادي نديرو émincé، اللي غنديرو des brochettes، وغادي نردهم هنا وندير لهم السلوفان وتحطو في ال congélateur. شوفوا لي غير الصدر، شوفوا لي الصدر شنو خرجت منه، شفتوا دابا تنقى ولا كيشعل. كندير فيه الحامض، نتوما كندير الحامض، كندير الخل ومليحه وسكينجبير صافي. وكنبدا دابا وصل النوبة ديال الفخيضات حتى هما غادي يتنقاو ويتصوبوا صافي، ونخليهم عاوتاني يتقطروا حتى هما. هنا كملت الفخيضات، شوفوا كيفاش خرجوا. المهم انا بغيت ننقل معكم هذا الشيء ب les détails غير باش تشوفوا باش ما نخليكمش مازال تاخذوا الدجاج مشرمل. نتوما شوفوا شنو خرجت منه، هادشي غير في الفخيضات وهذا الشيء في الصدر. شفتوا الصدر هو الاول، نتوما هاد la partie هي اللي خرجت منه، والفخيضات غادي دابا نخليهم يتسقطروا. شوفوا شنو خرج منه، الشحيمات وجليدات وداكشي كله صافي. دابا ان شاء الله عاد نخليهم يتسقطروا. وبدلت الماء، دابا درت هنا جنيوحات مع الحامض، باقي لي غير الحامض دابا. يلاه درت الخل ومليحه والخل ومليحه وسكينجبير، غادي نزيد دابا الحامض صافي ونخليهم. انا حتى هاد العريقات هادو ديال الدم حتى هما كنحيدهم، ولكن راه كيجيو فنين في الماكلة، هادو كيجيو فنين في الماكلة. دابا نصوب معكم واحد الوصفة ديالهم. واخيرا ساليت. عرفتوا داك النهار ديال التقديه ونهار ديال الدجاج ما يمكنش، surtout النهار ديال الدجاج كيكون فيه تماره. جنيوحات الصراحة نقيين ما فيهمش الريش، حيت منهم غير دوك العريقات نقيقين، ماشي بحال الفخاض. هادو اللي كيكون فيهم الغرق ديال داك الجليودات. وهادو بالنسبة لهادو الفخيضات ديال الدجاج خديتهم هكا مقطعين des brochettes. ها نتوما شنو حتى ما خرجت منهم، غير شحيمه زعما راه غير شحيمه normalement داكشي الا تشوا كيتحيد، غير انا ما كنقدرش عليه وصافي. صافي دابا غادي نعاودو في الغسيل ونديرو في شبيكه الفخيضات ديال la dinde، نديرو في شبيكه يتسقطر صافي. ندوزو للشرموله، كل حويجه هكا نشرملوها. الصراحة كيجي ساهل بهذه الطريقة هذه، كيجيكم ساهل. اي حاجة شرملتوها كتحطوها في الباركات ديالها، ملي كتجبدو كتلقاوه واجد وكيشرب حتى لقامه كيجي لذيذ. هنا قطعت les brochettes ديال الدجاج، وهنا كنقطع émincé. بالنسبة لهادو حتى هما كيجيو طويبلين كيجيو زوينين، غير انا كنديرهم على حساب الشاورما. بغيتو ديروا la moitié كديروا هكا mixte، كديروا ديال كتاخذوا ال filet اولا ال faux filet ديال اللحم كتقطعوه حتى هو طويول بحال هكا شرائح طويلة، وهاد الدجاج حتى هو، وكتخلطوهم بجوج. وكديروا العطريه ديال الشاورما مع مليحة وكمون وشوية ديال السكينجبير وبزيره وشوية الحامض. المهم انا غنصوب معكم حتى التتبيله ديال الشاورما، غتبقى ليا غير العطريه ديال الشاورما هي اللي ما عنديش غادي نضيفها. دابا انا هذا ديال ال poulet عندي واجد، بغيتو ديروا غير الدجاج بوحدو تقدروا ديروا الدجاج، بغيتو ديروا mixte كتخلطوا معاه حتى اللحم. صافي هنا من بعد ما ساليت الدجاج كامل وتسقطر. بالنسبة لهادو دوك الفخيضات اللي الفوق خليتهم هكا صاينين بالعظيم ديالهم اللي غندير فيهم الحامض و la moutarde والثومه وقزبر ومعدنوس. وكنضيف حتى هاد الصلصه هادي اللي كتجي ما بين الحلاوة وما بين الحروره، كتجي حتى هي لذيذة وكتعطي واحد المذاق زوين، و surtout الا شويتوها على الفاخر مع داك المذاق الفاخر عرفتي كيجي الدجاج كيحمق. وغندير مهم بالنسبة لهنا راني درت قلت لكم هذيك la sauce، وغنزيد حتى شوية ديال sauce soja، وضفت المليحه والبزار وقزبر ومعدنوس، وغنضيف دابا حتى شوية ديال الكيتشوب، وغنعصر واحد العصره ديال الحامض راني حطيت نص حامضه تما، وتويمه مع شوية ديال la moutarde. وبالنسبة لهاد التتبيلات كاملين بربعه بهم من الاحسن تزيدوا واحد 3 معالق ديال الزيت، غير الزيت العادية. هنا في هاد القطيبات ديال الصدر ديال الدجاج درت فيه قزبر ومعدنوس، مليحة وبزار، هنا الثومه، وهنا درت la sauce pesto مع شوية ديال la moutarde. صافي غادي نخلط كلشي ونخلي نقسمهم هكا نديرهم في les barquettes. هادو الفخيضات ديال la dinde كيجيو زوينين، هادو درت فيهم شرموله مغربية، تحميره، الكمون، قزبر حبوب، الثومه، شوية ديال هذا الهريسه، مليحة وبزار وقزبر ومعدنوس. صافي كما قلت لكم التحميره وشوية الكمون. وهذه ديال الشاورما هنا درت قطعتها هكا على شكل طولي كيف ما كتشوفوا بحال هكا طويولين. درت الكمون ومليحه وبزار، شوية القزبر حبوب، قزبر ومعدنوس والثومه، وغنعصر الحامض. غيبقى لي هنا بالنسبة لهذا غيبقى لي نزيد غير العطريه ديال الشاورما حيت ما عنديش دابا، حتى نبغي نصوبها ان شاء الله عاد غادي نزيدها. واخيرا ساليت في الصراحة، واخا فيهم تماره ولكن ملي كتسالي بحال هكا وكتشرم ليهم كيجيوك ساهلين فاش كتبغي طيبي هكا الا كنتي زربانه ولا شي حاجة. كل حاجة والشرموله ديالها وكل حاجة والمذاق ديالها. بالنسبة لهادو خليتهم بحال هكا، تبغي ديروا مريقه، تبغيو هكا تخليوهم حتى الساعة بساعة تاع تشرملوهم كيجيو زوينين. وبالنسبة لهاد الصدر بحال هكا قطعته des steaks هكا، شفتوا كان ما عمرني يمكن ما شاركت معكم واحد الطريقة كتجي زوينة. المهم بالنسبة لهاد الصدر ديال la dinde حيت كنديرو كيكون كبير هو شوية، ولا حتى ديال الدجاج غير هو يكون morceau كبير. كطيبوه من هاد الجي ومن هاد الجي غير مليحة وبزار وشوية ديال الزبدة. من بعد كتحيدوه كديروا شوية ديال la crème fraîche مع champignons و les épinards، كيطيبوا هادو مع زبيده ومليحه وبزار. المهم شوفوا بالنسبة لهذا غادي نشارك معكم الطريقة في يوتيوب، خليكم. بالنسبة لهاد les steaks ولا حتى هاد الجنيوحات هادو حتى هما غادي نشارك معكم la recette. وبهذا ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم الى حلقة قادمة ان شاء الله. نتمنىكم تدعموني ب like و les commentaires اللي كتحفزني كما العادة، وغنقول لكم السلام عليكم.